This is my first time that I'm doing hitchhiking. So he's experienced man, and I'm like worried that. Oh, دابا هي ال plan ديالها، دابا هي ال plan ديالها شنو هي؟ اول مرة غدير auto-stop. ماشي Google Maps خرج علينا، دانا واحد الطريق عرفتي ما كتخرجش. دابا شنو غنديرو؟ غنرجعو دابا هو الصراحة Google Maps غادي يديك البلاصة واحد التصويره. عرفتي التسخسيخه، ولكن شوف هاي التسخسيخه هاد الوطيله اللي شدينا في هاد الاطلاله هادي غتنسيك كلشي. You like is not like. This is amazing. Yes, it's very amazing. شوف السحاب كي داير. نحاولوا قال في هاد ال village الجاي، واخا تبغي هي تشد اوتيل، غنقول انت سيري الاوتيل، انايا غادي ندير la tente. بغيت نجرب نعس في la tente هنا في وسط الطبيعة، احسن حاجة. ومن هنا تقتصدوا شوية على الفلوس، ياك؟ هذا هو الحل اللي بان ليا. شوف بان لكم نتوما، قولوا لي في les commentaires الراي ديالكم. صباح الخير عليكم، فيديو جديد، بلاصة جديدة كيف ديما. اليوم كنودع مدينة صابا اللي دوزت فيها احسن 4 الايام وسط الطبيعة والراحة، وقررت اليوم غادي ناخذ auto-stop وغادي نسافر ماشي بوحدي، انا والصديقه ديالي اللي من دولة الهند. غنضربوا انا وياها الطريق هنا في فيتنام، غنشوفوا كي داير auto-stop، غنجربوا auto-stop، واخا عارف ومتاكد بلي غيكون صعيب، حيت هنايا الناس كيتنقلوا بزاف بال motorbike، يعني بالدراجات النارية، وحنايا جوج الناس يعني صعيب باش نشدوا auto-stop في المطار، يعني خصنا نلقاو ضروري طوموبيل وما لقاوش طاكسي، يعني معاناة. ولكن راه التسخسيخه غير باش نخرجوا من هذه المدينة. عرفتي شحال ديال الطلوع تابعنا مع الصباح، صبحنا على الطلوع، ولكن الحمد لله الشمس ما كايناش والشتا ما كايناش حتى هي، على ربي يبقى الجو بحال هكا حتى نوصلوا للوجهه ديالنا. الوجهة غنمشيو واحد القرية اللي واعرة بزاف، ما نحرقهاش لكم حتى غتوصلوا لها وغنكتشفوا حنايا كاملين. ديروا like، دير شي subscribe، وكمل معايا الفيديو حتى الاخر. عرفتوا كيبان لي auto-stop صعيب هنايا في الفيتنام، خصوصا اغلبية من المطار ولا الطوموبيلات اللي بحال هادو اللي جايين دابا غنجربوا كيكونوا طاكسي. لا لا طاكسي، شي طاكسي هذا الاخر تا هو، هادو كاملين كيكونوا طاكسيات ولا دوك الطوموبيلات ديال الاوطيلات اللي كيوصلوا الناس من مدينة لمدينة ولا من اوطيل لاوطيل، يعني صعيبة بزاف. غادي يعيو معنا شي السر شي عيات سخفه هادي مابقاش قادرة تهز الصاك ديالها كاع. It's a very high, big hill. No, this small bag. عندها الصاك صغير برك الا راه كبير. قلت لها نتبادلوا انا وياه بالسيكان، ما بغاش. كنت عطيتها الصاك ديالي اللي فيه la tente وال PC والحوايج ديال 4 شهور، يعني عندها صاك صغيور معمرها غا هذوك شي تخربيق ودوك مخدات، يعني عامرين قطن وكيجيها كبير. ولكن عادي ما نلوموش، كنت بنت عاوتاني حتى في الجسم ديالها كتبان صغيرة، يعني ما غاديش تقدر تهز تقل. على الله تيسر لينا ما نضربوش التماره. انا بغيت غير الشتا ما تصبش، هذا حيت الا ما صباش الشتا هذيك هي الحلاوة. شوف يا ايتها الامطار اذهبي الى المغرب، اليوم ما محتاجينكش حنا هنايا في الفيتنام، حيت السيمانة كلها الشتا، اليوم اللي صابحه شوية ما كايناش الشتا، على ربي تيسر الامور. Want to go by اكبر مشكل غنلقاو دابا، ركبنا مع واحد السيد زيدنا واحد شوية تقريبا شي ما كامل كيلومتر، جابنا عند واحد صاحبو مول طاكسي، قالنا هذا هو اللي غيوصلكم البلاصة اللي باغيين. دابا حنا كنحاولوا غير نتواصلوا معاهم، داكشي علاش لصقت لها قلت لها انت شوفي انت شرحي لهم باللي راه حنا كيفاش باغيين نسافروا، يعني ما باغيش نشدوا الطاكسي، راه الفلوس ما بقاتش يا حمادي، هما كيقولوا لك لا شد الطاكسي. Yes. You don't have money? Yes, it's no money. So it's so far here. Yes, it's no problem. It's I don't 115 kilometer. This is no far. It's so far. Far. Yeah. This is for my home is job is 150. Here go to نقول راه الرباط كازا بنادم كيديرها يوميا من الدار للخدمة. 61 kilometer. Maybe it's 4 hours. Yes. 70. Check. شوفوا شي stop واحدة اخرى. المهم بعدا خرجنا بعدا شوية دابا من المدينة مزيانه، واخا هنايا عندهم الصراحة كيبقاو في وسط تبقى الطريق ما كيسالوش فيها الديور. بزاف من المئة وقفنا، شفتي كيف زقنا الاصدقاء، عرفتي علاش الشتا جات واحد الشتا بدون سابق انذار، ولكن عشقونا هاد الاخوان هادو داروا فينا واحد الخير. عرفتي بأجزاء من المئة جات واحد الشتا، اوف ما يمكنش. عرفتي كل دوش بحال Where are you going? دابا راه ركبنا عاد غنهضروا معاهم فين غاديين. هاي دابا كتستعمل معاهم Google Translate. باش تعرفوهم فين غادي. Xin chào. Chạy à? Đi theo, phải không chạy. Nhà mình ở Tân Nguyên, Lai Châu. Tan Yuan Lao Chao. Tan Yuan My house Lao is- Chao. Okay. Okay, wait. Thank you. Wait, wait, wait. Hey. No, this route. Yes. يمشي يمشي. Okay. مزيانه في الطريق ديالنا. شوف شحال من كيلومتر. This is my first time that I'm doing hitchhiking. So he's experienced man, and I'm like worried that. Oh, دابا هي ال plan ديالها، دابا هي ال plan ديالها شنو هي؟ اول مرة غدير auto-stop. انا حكم التجربة في auto-stop شنو كندير دابا؟ مثلا في الصباح ملي فقت كنفطر، دخلت Google Maps، بديت كنتشيكي في الفيلاجات اللي كاينين كبار كاملين في الطريق، كنحفظهم. بحال مثلا في المغرب ما كنحتاجش، حافظ المدن، باش ملي كنركب مع شي واحد، بحال نعطيكم مثال، دابا انا غادي لمراكش، كيقول لي انا راه غادي لبرشيد، تنقول ليه حتى انا راه غادي لبرشيد، ديني معاك، باش كيحطني في ال piège ديال برشيد، كنعاود نشد عاوتاني auto-stop من كرير ولا قلعه السراغنه ولا شي لعيبة ونكمل. دابا داكشي اللي واقع لنا. دابا هي اللي كتضحك، ما فاهمه والو، كتقول لي كتبقى تهضر بالعربية بالزربه. Fine. How much kilometer? How much kilometer is 74? تبقى لنا 100 كيلومتر، داكشي اللي خرج مربوحه. Chạy không? Bạn khách à? فرحانة شاده auto-stop. Ông lên đang đi nhá. Trong điện trong trang. Không xem rồi gì? Là xem nó đưa vị nào đi, không chạy rồi. كتشي فاش ما بشاك الله. واحد السيد هذا وقفوا لينا الصراحة في auto-stop، كان قال لنا واحد ال village قريبه 50 كيلومتر. صدق نزل السيد الاخر، ركب هذا الدري هذا اللي معانا، ها هو اللي كيبان لكم دابا، قربونا للبلاصه اللي غاديين ليها حنايا. 94 flight ليكاشاو. Mukan Chao. موكان تشاو. غنمشيو دابا لواحد القرية سميتها موكان تشاو. هاد القرية اللي بحال فيها الشاي، سمعتوها ياك؟ هذه مشهورة بالحقول ديال الشاي. وغنمشيو دوزنا، تفرجتوا في ال vlog اللي قبل، كنا عشنا فيه في وسط القرام ديال الروز، دابا غنعيشوا في وسط القرام ديال الشاي. ولكن راه خويا هاد فيتنام هادي طبيعة والله ما شاء الله عليها، طبيعة واعرة بزاف. شوف الطريق كلها غاديين هكا وسط الجبال خضرين، فيهم الذرة مزروعه، فيهم الشاي، فيهم الروز. لما في الطريق كلها الصراحة ما كتبوش اللي قالوا جنة الله فوق ارضه، طبيعة واعرة بزاف. حتى الناس الصراحة دراوش هنايا، كاين مشكل ديال ال communication، كيفاش تواصل معاهم، خصوصا مثلا الشيفور اللي جايين معاه ما كيهضرش ب l'anglais، يعني كنحاول. تبارك الله هذا ما شاء الله الطريق كلها شتا، سبحان الله. كنحاولوا نتواصلوا معاه غير ب Google Translate، ولكن ال plan Google Translate واخا هكاك راه مع في وسط الجبال فيه غير l'anglais، فهمتيني؟ اللي تقدر تترجم ليها ب l'anglais. في التليفون ديالي فيها l'anglais، العربيه، français، والبنت هي عندها فيها غير l'anglais. يعني الا بغينا الفيتناميه خاصنا الانترنت ضروري. هذيك كيفاش كنلقاو مشكل ديال ال communication. وهذه العربة باش جايين دابا، ها هي الشتا بدات كتصب. راه جبد هو واحد السبسي ديالهم هنا كيتكيفوا به، معروفة به الفيتنام، كيضربوا كيتكيفوا. هي كتحاول دابا تواصل معاه. Bạn đi Mù Cang Chải đúng không? You are you? Yes. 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 But دابا هو كيسولنا، على حسب ما فهمتش باغي يعرف البلاصة اللي غنمشيو لها في ديك الموكان شاي، حيت هي بحال قرية كبيره. بحال قلت لكم مثلا حنا غاديين للعونات، ولكن البلاصة في العونات. دابا داكشي كنحاولوا نتواصلوا معاه حيت ما بقاتش لينا بزاف. انا في التليفون ديالي طالعه باقا لنا 40 كيلومتر، والبنت في التليفون طالعه باقا 25 كيلومتر. يعني غنشوفوا تنوصلوا نشوفوا ال village، بلاصة اللي زوينة غنوقفوا فيها. ماشي Google Maps خرج علينا، دانا واحد الطريق عرفتي ما كتخرجش. دابا شنو غنديرو؟ غنرجعوا دابا هو الصراحة Google Maps غادي يديك البلاصة واحد التصويره هي فين كاين واحد ال vieux. دابا سميت المدينة مديوره على داك ال vieux، والمدينة حنا فتناها، وكنقول للسيد قلنا ليه نوقفوا تما كاين، قال لك لا راه location فين كاينه. ومني جينا لقينا الطريق مقطوعه، يعني كيطلعوا فيها غير الماطر، صعيب باش تطلع هنايا، عرفتي قيصه. وال plan عاوتاني الثاني غير يخرج هادشي على هاد العقيبه على خير وصافي. شدينا الطريق مع هندوسيه، غنشوفوا كيفاش غتمشي. ال plan غالبا دابا هذا طاكسي، دابا شرحتها لي بكاع اللغات، screen تم ديال ال conversation، قلت لي شوف وصلنا البلاصة اللي غادي ليها نتايا وحنايا غنكملوا. تيقول لك لا انا راه غادي فين غادي نتوما. دابا هو غادي يرجع معنا، غنرجعوا قال شي. شي 23 كيلومتر ما في 30 كيلومتر المدينة فين خليناها صافي. شبا كنتفارقوا معاه، عاد من بعد ناخذوا Grab ولا ناخذوا شي موتور ونجيو لهنا بلا backpacker، نطلعوا نشوفوا ال view والبلايص اللي زوينين نكتشفوهم في هذه المنطقة هذه. هذا هو احسن حل. حتى الا بغينا دابا المشكل حتى الا بغينا زعما كنباتو هنايا، دابا كاين la tente، نشوف شي عائلة يعطيونا مثلا بحال مثلا هاد العائلات اللي كاينين هنايا، عندي بحال مثلا هاد العائلات نقدر يعطيونا بلاصة نديرو فيها la tente ولا بلاصة نعسو حداهم. ولكن المشكل شنو غتاكل؟ راه ما كاين لا حانوت لا قهوة لا شي حاجه، وما جيبليش معنا الماكله، يعني قصة عرفتي شنو؟ الله يجي المشاكل، مشاكل اصاحبي. بداو في اول تجربه في اول auto-stop عندي هنا في فيتنام. داكشي اللي قلت لكم الدراري هو اللي وقع بصح. طلب الفلوس. دابا ولينا لقينا مشكلة مع واحد السيدة حتى هي. دابا انا المشكل شوف قلت ليه عندي في l'historique ديال الاخر ديال Google Translate، وريتهم جا الدري كيهضر ب l'anglais وريتهم لي، كان تيشوف كلشي. كنسولو كنقول له واش انت غادي نفس المدينة اللي غادي لها حنا؟ كيقول لي اه. كنقول له واش نتايا طاكسي؟ ما كيجاوبنيش. قلت لي دابا انا شوف قلت ليه، قلت لي صافي انا قلت لي شوف ما نضيعكش، حيت حركتي الكيلومترات ولا شي حاجة ما نضيعكش، ولكن نمشيو عند البوليس وهما يقولوا لنا شحال خصني نخلص وديك الساعة نخلصوا لك. ما بغاش يمشي عند البوليس حيت هو ماشي طاكسي. دابا السيد هذا l'hôtel دابا تخيم على ال plan، بقى هذا هو l'hôtel اللي غنجيو ليه. This is hotel, yes, كاجول, this hotel. Yes, but Yes. المرة اللي فيه حاجة ما حملاتناش، دابا على الغينا ما بقيناش بغينا نريحو في l'hôtel نيت عندها هي. This is not good. No, this woman is not good. It's crazy woman. والله يجي حمقى حتى هي. الدري الصراحة درويش، كلشي درويش، وكاين هي بحال حمقى. عرفتي التخسيخه، ولكن شوف هاي التخسيخه هاد l'hôtel هذا اللي شدينا في هاد الاطلاله هادي غتنسيك كلشي. شي وسط حقول الروز، view الصراحة واعر بزاف. انا غن partager معكم ال room اللي خدينا كيف داير، شتو كي داير بعدا كيما الداخل هو واعر. هانت كتدخل كتلقى بحال هكا، كاينين بيوتا، كاين هذا 302، 304، 305. هو حنايا ها هو هذه الغرفة ديالنا. شتي على الاطلاله عندنا في هذه الغرفة هاي كي دايرة الاطلاله. حلو الشارجه، حلو الشارجه. اوه هنا وقعنا تجي شي زويونه ديال صباح الخير عليكم، نهار جديد، فيديو جديد، ياك ديالنا زويونه. اش كيدير الله يشعل شنو فيتنام الصراحة طبيعة واعرة بزاف. جوج حوايج غنبقى نعاودهم ونقولهم، جوج مشاكل اللي كاينين في فيتنام اللي غتلقاها شنو هو؟ هو مشكلة الماكله، صحيح باش تلقى الماكلة حلال. والمشكل الثاني ما كنعانوش منه غير حنايا المسلمين، كيعانيو منه يعني حتى الكفار، اللي هو ال communication، صعيب باش تواصل مع الناس. الله يشوف اخبارك هذاك راه بال Google Translate وكنعطيه وكنترجم ليه بالفيتناميه ووالو ما بغاش. في الاخر ما بغاش يمشي عند البوليس، ما يجي نبقى فيا الحال فهمتيني، ما بغيتش نكون ضيعتو، ما بغيتش نضيعو، هذا هو الصراحة هي اللي بغيت، ما بغيتش نضيعو، ولكن حتى حنايا ما نضيعوش فهمتيني. ما auto-stop واحد الاولاني وقف لينا من سابا جابنا direct، ولكن هو كان طامع في حاجة وحنا كنا طامعين في حاجه، ما تفاهمناش. نطلب منه السماحة من هنايا، هادشي اللي غنقول. ولكن الاطلاله هو غنبقى واقف هنا في هاد الشرجم هذا ونبقى نشوف هنا. صباح الخير عليكم في النهار الثاني في هذا ال vlog هذا، هاد الرحلة هذه في وسط الادغال او وسط طبيعة الفيتنام. هذا هو الفطور ديالنا في هذا الصباح هذا المتواضع على قد الحال، في البابايا، البنان هذا الصراحة زوين عندهم، وهاد الكومير زائد البيض اومليت. ومشى عشان يمشي يجيبوا لنا القهوه. ولكن في هاد الاطلاله هذه الواعره اللي كتصبح عليها صراحة بلاصة كتحل الشهية، وفطور تاع الصراحة ما غاليش بزاف. انا جاني ما غاليش، وانتم بزاف فيكم ما يجيكمش غالي الصراحه. 68 درهم جوج الناس الليلة في هذا الفطور هذا. الصراحة الا بغينا نفطروا غير برا غنفطروا على الاقل بواحد شي 30 درهم بحال هكاك باش كتفطر برا الا بغيتي تفطر. ولكن في وسط الطبيعة ما يمكنش تفطر برا، تفطر في الشارع يعني street food. غنفطروا هنايا، غناخذ واحد التدويشه خفيفة وغادي نخرجوا نكتشفوا شي قرى كاينين هنايا ونكتشفوا الطبيعة في هذه القرية هذه. الصراحة واعرة بزاف، ومن حسن الحظ ديالنا دابا صباحا ما كايناش الشتا، على ربي يبقى الجو بحال هكا باش نقدروا نساراو ونكتشفوا المدينة مزيان. الاصدقاء يعني شي فكرة على هادي دابا هادي انتم تشوفوا مزيان باش تفهموا. انا قلت بلي كيخرجوا من الطاقة، ولكن بان لي حتى شي كابل ديال الضو خارج، ما فهمتش كيفاش. شتي كيضرب فيها الماء كتبقى تدور. ما عرفتش، انا في الاول بحال شي دينامو كيخرج الطاقه، ولكن شي واحد الجليسه هنايا. صراحة البلاصة ال coin هذا واعر، هذا هنايا وسط حقول الروز. اش كيدير واحد، تبارك الله، واو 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 واو. صراحة بلاصة هاد القرية هادي واعرة هادي. هنا ما بعيدش بزاف على l'hôtel. من مورا ما فطرنا خرجنا تمشينا واحد تقريبا شي 20 دقيقة بحال هكا. او الصديق ديالنا كيصيد. Oh, this nice. القصيبه ديالو غيكون شي الحوت هنايا مربينو. plan الصراحة واعر. الاخر تا هو كيصيد لهيا داك القنيت، عندهم قنيه واعرة تيبان ليا الصراحه. بديت كنحب هاد المنطقة هادي مزيان. انايا غنمشيو ندخلو لداخل نشوف واحد العيالات، اول مرة غنكتشف واكتشفوا معايا حتى نتوما الطريقة اللي كيزرعوا بها الروز، باش نشوف الفضول. خصنا الفضول ديال الفلوغات وجا الفضول في الحياة الواقعيه. غنمشيو مع هاد الطريق هادي، الطريق صراحة زويونه في وسط الحقول. شوف الافريقيا كيفاش كيتزرع دابا هي الروز. ها انت هاد النبتة هادي دابا، هاد الحقل هذا كامل عاوتاني انا باقي الغيس، راهم هادوك النساء تما كاين كيزرعوا فيه، يعني بحال كينبتوه حبه حبه. هو دابا جاب لهم في هاد السليلات، كيجيب لهم بحال النباته كيجيو كيحط لهم دابا على حسب الله جوي كنفهمهم خبار. دابا حط لهم السلعة بعيدة، كيقولوا لي، قالوا لي لا جيبها لينا حدانا، وقالوا ما عنديش منين ندوز. خصك تكون شوية كي غتفهمهم. صاحبتنا الهندية راه هي فين كتخنزر علينا. سخسختها اليوم ما بغاش تمشى هي بزاف. قلت لها انت باغا تكوني backpacker، ال backpacker خصو يتمشى، ولا غتمشي تكري موتور ولا تشوفي guide. عطا لها motorbike الفوق، كلشي كيقول لنا motorbike motorbike، حنا كنقول لهم لا come on sorry. البنيتات الصغيورات الزويونات هادو قالوا لنا توقفوا. هي مشات هادي مسكينه جابت ما فهمناهاش، مشات جابت الساروش ديال هاد الحقل هذا ولا هاد الزريده هادي ديالهم، غتحل لينا بغات تعطينا هاد اللعيبة هادي بحال المشماش. زويونه مدابزه مع الساروش. اوه Is not possible. Con nhét vào kiểu gì ấy nhỉ? À chị Ngân à? Không biết mì mì. Ôi nhét được rồi mà. Hả? Yes. You are good. Thì đó. Yes. To rồi. يا سيريني حتى الشيوه مع الشيوه زويونه هذيك بدات كتصب دابا هي مع هاد الشمس. اوه ريني كفار is coming. جاي بزاف، جاية من البعيد. ها هما مساكن يطلعوا دابا في الجيرة. أوه. Lấy kiểu gì? À chờ em tí, em đi. عتقينا الشيوه بدات كتصب. Hello, xin chào. How are you? طيب الناس الصراحة في هاد القرية دي ظريفين بزاف. واقيلا إلا دخلت أنايا غادي نقدر ناخد دغيا نعشقو هاد البنت ونعشقو راسنا من هاد الشيوه. Help her. Ê nha. نشوف هنا لقيت شي حاجة. شو شحال طايح، شو راها طايحة صاحبي. Hôm qua. بزاف غير طايح. Hết rồi. Con mới quả. احنا دابا في وسط الامطار هادي في ال centre ديال موغان تشاي. هاد القرية هادي الصراحة زويونه، اللي الواحد كيقلب على ال relax وعلى الراحة. الا لاحظتوا نتوما شفتوا الناس ما كاينينش فيها بزاف، لا motorbike، يعني الحياة هنايا كتمشي تقريبا slow motion. باش مشهورة هاد المدينة هادي ولا هاد القرية هادي، نقدروا نقولوا قرية يعني ما نقدروش نقولوا على مدينة. مشهورة بهاد لا ماشي ولا بالكم في التصاور، هاد الحقول هادو ديال الشاي اللي كاينين هنايا ولا حقول الارز اللي متوفرين بزاف. ودابا حنا اكتشفنا واحد منهم، التصويره ديالو ما كايناش هنايا، كاينه لهيا هو اللي كنا فيه دابا، فين لقينا دوك النساء كيزرعوا الارز. وال centre يعني هاي فين كاين ديك المعلمة ديال I love you موغان تشاي، بلاصة. كتحس بهاد لا الناس هنايا دراوش، ما كاينينش touristes بزاف. تلاقينا بواحد جوج من بلجيكا، يعني حتى les touristes ما كاينينش بزاف في هاد المدينه. كتحس بها غادا واحد slow motion. اللي كيجي هنا اغلبية الاوتيل كاين guest house، يعني اغلبية الديور هادو اللي كتشوفوهم هنايا كيكونوا ديور ديال العائلات، كيسكنوا هما لتحت والفوق كيقادوا دوك ال room صافي، وكيستضفوا الناس عندهم بالمقابل. هذا هو الدخل الوحيد ديال الناس هنايا، وزائد الناس اللي كيخدموا في الفلاحه. يعني الا لاحظتوا راه كلشي عنده المواشي. هذا قاطع، هذا قال إلان غيكون إلان، هذا إلان. حتى الاجانب ما كاينش، هانتوما راه local، يعني قليل باش تلقى اجانب هنايا، ولكن الطبيعة سبحان الله العظيم واعر. واحد المخبزه هنايا صراحة عندهم داكشي زويون. جربت هاد اللعيبة هادي، واحد اللعيبة بحال الباكيت فيها الكوك، هاي كي غتبان لكم. في واحد اللعيبة بحال المايونيز ب 5000، 5000 وقيلا كتجي شي درهم ونص بحال هكاك مغربية. اول واحد غنلقى عنده شي لعيبة، غنلقى عنده مثلا الخبز تقريبا كامل الانواع ديالو رخيص، حيت هنايا في الفيتنام واخا راه هما مستعمرة يعني ديال فرنسا، يعني عندهم الكومير، ولكن راه خويا راه الخبز راه كتبغي تاخذو هنايا راه غالي، راه كتاخذ غير الطوس شوية، عرفتي ديك النسبة ديال الطوس كتلقاها ب 17 درهم حتى 20 درهم باش تاخذها. يعني شعب الخبز صعيب، داكشي علاش كتفضل لهم كتمشي تاخذ bánh mì، داك الساندويتش اللي مشهور هنايا اللي فيه الاومليت، كيتقام عليك هو بعدا فيه الخبز وفيه اومليت وفيه شحال من حاجة، كيتقام عليك رخيص. ايوا قال صديقتنا الهندية بغات دير شي ماساج ولا بغات تقاد الحالة، دخلت لهاد الصالون، عرفتي تجهلات عند واحد الشيوه مزيان. لكن رجعت هاد الاطلاله هادي الرائعة باش غنبدا نمونطي لكم في هاد الفيديو هذا مع واحد القهوة، وغادي نجربوا داك السيجار اللي خديت قبيلة. صراحة كنظن غيطلع واعر، الا طلع واعر غنبقى نعاود نهبط عند ديك السيدة ناخذ من عندها. صراحة تصدمت ملي لقيت عندها الاثمنه رخاص، حيت كنشوف شحال بالضبط بالثمن دابا حاليا، راكم عارفين مع الاورو والدرهم كيتبدلوا. 5000 هي هذيك درهم فاصلة 70، يعني بحال واحد 36 ريال مغربي، يعني درهم ونص. انا غيكون مع ديك الاقتطاعات ديال البنكات المغرب وهذا غيكون تقام عليا يعني ب2 دراهم. المهم مزيان نجربوا هذا، حيت اصلا النشا ولا الخبز صعيب باش تلقاه هنايا في الفيتنام، ولكن القهوة هي اللي موجودة. انا كنضرب واحد القهوة في هذا ال view هذا اللي ما سخيتش به. واو ما مشيت يقص راسي غدا، غادي نمشي من هنايا، حاول نقدر نزيد ما عرفتش. كملوا معنا الفيديو حتى الاخر باش غتعرفوا واش غنزيد ولا لا، حيت باغي نكمل الرحلة بال auto-stop. انا والهنديه محال واش غادي نكملوا بجوج، نقدروا غادي نكمل انا وياها غدا، غتبقى شي يومين تقريبا معاها وصافي، حيت هي باغا تبقى غير في الجبال وفي هنايا. انا لا، انا خاصني يعني عندي trip طويل، يعني خصني مازال نهبط لتحت وخصني نمشي للبحوره. راه لك شو كتعرفوا راه اخر مرة عمت في البحر مني كنا في تونس، وماشي اي مشيت لمحمد الحمامات صبات علينا الشتا، من غير ديك قبرص وقيلا في كاين ديك المياه الكبريتيه السخونه هي اللي عمت فيها وقت البرد. اما يعني هادشي فاش من بعد نهاية رمضان، يعني في الاول ديال شهر 4، دابا راه اكثر من 3 شهور ما عمت. يعني خصني نمشي شي جزيرة ولا شي بحر يكون زواون نتبحر فيه مزيان، عاد نمشيو نكتشفوا. كاين بزاف د اللعيبات وبزاف د البلايص غادي نحاولوا نكتشفوهم هنايا في الفيتنام. داكشي علاش كنطلب منكم ديروا subscribe باش تكملوا معايا الرحلة حتى نرجعوا ان شاء الله للمغرب. Goodbye, bye bye, thank you, see you, come on, come on, goodbye. ودع تودعوا بهذا الاوتيل هذا، غنشدو دابا الطريق ديالنا. India, let's go. ايه vlog. Yes, you are not the nice person. Always says. I am no Danish. I am no I Danish. lived in. No Danish. I lived in United States. لا راه كتكذب، راه كتكذب. قلت لها وريني الباسبور ديالك نتاكد، هي باسبور هندي، هي باسبور هندي. قلت لها وريني الفيزا ديال بريطانيا، Behavior. ما بغاتش توريني، اذا كتكذب صافي. انا روسي، I am from Russia. Come, come here, come here. يلا يلا بدينا، يلا الصباح، يلا خرجوا. Out, out village hitchhiking. There is no out. There is no out road. Yes. عرفتي هاد الطريق هادي كتبان ليا خاوية بزاف، ما صعيب دابا باش نشدو auto-stop. ما عرفتش كيف وقعنا نتفارق مع هاد الهندية وكل واحد يشد طريقه. هي دابا حنا مغاربة فهمتيني، ما خصكش تفوت دابا، خصك توصل شي مدينة وحده اخرى يعني تكون كبيرة. واصلا هي اصلا ما غاتكملش معايا، يعني غتهبط، لا خصها تبقى هي في الشمال وانا خصني نهبط شوية نتبحروا. داكشي علاش. غنوصلوا شي مدينة كبيرة اللي غيكون فيها المحطة ديال الكيران، فيها المواصلات كاملين. صافي تما كاين غادي نتفارق معاها. باغي نجرب la tente انا في اخباركم دابا، حيت معايا مشكل كيفاش غندير باش نجرب la tente. باغي نعس في la tente. انا جبت قلبي انا من المغرب في 4 كيلو وكنخلص عليها في ال bagage في الطيارة وهادي باش نجيبها. داكشي علاش غنحاولوا قال في هاد ال village الجاي، واخا تبغي تشد اوتيل غنقول انت سيري الاوتيل، انايا غادي ندير la tente. بغيت نجرب نعس في la tente هنا في وسط الطبيعه، احسن حاجة من هنا تقتصدوا شوية على الفلوس، ياك؟ هذا هو الحل اللي بان ليا. شوفوا لكم نتوما، قولوا لي في les commentaires الراي ديالكم. هي الصراحة ما نسمحوش فيها تنوصلوا مدينة كبيره، ولكن في ال plan ديال la tente قولوا لي الراي ديالكم شنو ندير. اكثر من ساعة ونص وحنا واقفين بزاف باش جات واحد الطوموبيل اللي وقف لينا هو هذا، حنا غاديين معاه. ودابا كنتعلموا من الخطا ديال البارح، ماشي البارح، كنحاولوا نتواصلوا معاه دابا من هنايا باش نوضحوا معاه. واخا انت شنو؟ Điểm đến của bạn là gì? Hai Xe bạn xe đi lấy Tà xe Xùa chùa xe. ở đâu? مزيان ماريو حتى هو كيسول لنا بلاصة غاديين في تما كاين. Send location. Sơn La. سلام. Chùa Sơn La. دابا هو ال plan صعيب باش Thế thì تواصل. không phải هيا دابا توري ال localisation ديال البلاصة اللي بالضبط اللي بغينا نمشيو لها حنايا، حطنا فيها هو، عاد ديك الساعة نكملو الطريق. شوف بحال بغا يحطنا هنا. الرستوب حطنا الاولاني هنايا، ولكن في هاد المنطقة اكثر حاجة لاحظتها هما هاد الصاياج هادو، تشوف كاملين تقريبا نفس ال couleur نفس الزواقه، وهاد الصايات عندهم كاع العيالات لابسينهم هنايا، بحال هو الشعار الوطني ديالهم، كيلبسوا هاد الصايه وكيلبسوا واحد اللعيبة حتى للركبه، يعني بحال نقول حنا لايبه ولا نقولوا ديال اللايبه ديال الكره، فهمتيني؟ كيكونوا العيالات عندهم بحال هنا محزبين غيلعبوا كره، وهذيك غليظة كتكون من الصوف، وهاد الصايه صافي ما كيلبسوا والو من تحت منها. ما عرفتش اش بان لكم ديك السيدة راه هي اللي هي من مورا كاجول، راه هي حتى هي لابساها. هاد المنطقة هذا هو هذا الشعار الوطني ديالهم، ولكن الطريق صعيبة هنايا باش تلقاو auto-stop. ما عرفتش واش نقدروا نوصلوا اليوم ولا لا، حيت الطوموبيلات قلالين ما كيدوزوش بزاف، وزائد المشكل واحد السطيبه. هلا اي bro، والو غالب الله ما كيقولش كشي هنا، ديك ديال هنا اللي كيقولها في المغرب ما كيقولهاش ليه. هنايا دابا المشكل في Google Maps، نمشي نفس الطريق اللي كيعطيني انا ولا كيعطي الكاجو ولا كيعطي الناس هنايا. كيف قلت لكم في الفيديو ديال ال vlog كانت وقعت لينا. دابا هي منطقة، دابا انا شنو صافي درت؟ دابا الا كنت نحاول نتواصل معاها ما فهماتنيش وحاولت نشرح ليها، خصنا نبقاو نختاروا نقطة. هي لا، هي كتختار منطقة، خصنا نختاروا نقطة، وديك النقطة هي اللي نديروا لها ال hitchhiking نوصلوا ليها باش نمشيو بالطريق نيشان، حيت دابا الطريق كدي من لهيا فيها 200 كيلومتر، وكاينه هاد الطريق هادي غتوصلنا حتى هي فيها 160 كيلومتر، وكاينه طريق وحده اخرى حتى هي شي 159. هلا سيتا او النصر السعودي، اي كريستيانو football number، والله ما فهمني وكل غالب. ضارب كريستيانو هنايا واخا ما فيهاش النمرة. النصر العالمية دابا هادو، فهمتي؟ عرفتي كي investiو الفراقي كيجيبوا لعابه واعرين بحال هكا، ما كيخسروش فلوسهم غير هكا. تيتاو يلا دعيو معنا الاصدقاء تيسر لينا شي auto-stop ونوصلوا بخير على خير، ولا نشوفوا شي guest house نعسو فيه هنايا حتى الصباح نكملوا الطريق. سبحان الله العظيم كنت يسر لينا مع الشتا. يلا وقف لنا الدراري هذا مسكين خدام في البوسطه ديالهم هنايا كيوصل الامانات. قلنا ليه سولتو سؤال، فهمتيني دابا صعيب تواصل هنايا، وسولتو سؤال قلت ليه الا كنتي غادي في هاد الطريق هادي دينا معاك، قلنا فين غادي نتوما؟ قلت ليه انا راه غادي لهاد المدينة وريتها لي ويقول لي هكا زعما هادي عندهم هي مزيان. صافي تسنينا شي خويا واحد السلعة، هز السلعة عاوتاني وحده اخرى la commande، وكاين مع ركبنا كيتبداو عاوتاني الامطار تبارك الله ديال الخير. الطبيعة ديال اللي واعرة الله يجي. شوف الدراري ما كرهتش كاع اللي عندي هنايا واللي كيتفرج في الفيديوهات حتى هو يجي ويعيش هاد اللحظة هنايا. في هاد فيتنام، خصوصا في الشمال ديالها، في وسط الطبيعه. ما شاء الله عليها، واعرة بزاف. Thank you bro, thank you. عرفتي اسكندرية ويجي صاحبي، فيما كندوز على شي منظر واعر كيوقف لنا كيقول لنا انتم صوروا هنايا. دابا الشتا اللي ما مساعدناش عشان ما غنزلو، لكن هاد البلاصة هادي واعرة الصراحه. الطبيعة اخويا في هاد فيتنام هادي، والله ما كرهتش عليكم كاملين. ان شاء الله ربي يسهل ونعاود مازال نرجع. It's nice, beautiful. Oh. You like is not like. This is amazing. Yes, it's very amazing. شوف السحاب كي داير في الجبال، حياة حياة. اخباركم راه الكاميرا ما كتعطيش ملي كنتفرج في الفلوغات ديال، ملي كنشوف الحقيقة اللي كتشوف بعينيك راه ماشي اللي كتبين الكاميرا. بعد زائد انا عاوتاني كنصور لكم، ما كنديرش الفلتر. خاصك تشوف هنا الواقع راه فلتر اصاحبي، راه الدنيا كلها خضراء، يعني كلها green، والسياح ما كاينينش بزاف. انا بانت وقع واحد الكاوريه هي كتمشى دابا هنايا الكاميرا، بلاصة عرفتي شنو باقا نقيه. شفنا دابا في واحد البلاصة شتي كي دايره، نوريكم واحد ال view، خصني نوريكم هادشي. الله يشافي، بغيتكم تعيشوا معايا في الطبيعة الاخوان، تبارك الله. شوف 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 على view، شوف واو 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 واو. شفتوا دوك اللعيبات وقال لك ربيو فيهم الاسماك ليها. اخباركم باللي حنا راه شي مازال لتحت، راه كاين السحاب مازال لتحت، راه غير شوية، يعني راه كنا طالعين في الطلعة، دابا حنا راه فوق السحاب، فوق واحد السحاب عاوتاني. سبحان الله العظيم، amazing والله، شي حاجة واعرة بزاف. الطريق سيتا وظريف، لقينا هاد اللعيبة هادي بحال قهوة بري، عندهم قصب السكر، كيبيعوا واقيلا كيبيعوا دوك المشروبات ديال الطاقه، l'énergie كاين عندهم هنايا. نريحوا هنايا نشربوا شي قهوة عاد نكملوا الطريق ديالنا. شفتنا الهندية فرحانة كضرب ستوريات. دابا الاصدقاء كيفاش غندير نقنعكم باللي كنضربوا قصب السكر مكلاصي في وسط الشتا وسط الطبيعه؟ Thank you. Ciao. بارد. Cheers حالا. الدراري راه قصب السكر، الوالد راه قصب السكر والثلج، ولكن في وسط الطبيعة سبحان الله العظيم السهل، راحة نفسية كتحس بها هنايا في الفيتنام. داك الكاميو وصلنا لواحد المدينة، صراحة المدينة اللي زوينة اللي بانت ليا، فيها الناس، يعني فيها الحركة، وهي اللي نصحونا في الصباح دوك صحاب motorbike، يعني دوك les taxis ديال الموتور، قالوا لنا بلي وصلونا لهنايا، ومن هنايا عندنا le choix ديك الساعة نقدروا نشدوا طاكسي ولا نشدوا باص. قلنا لهم لا، حنا بغينا نجربوا l'expérience. دابا مول الكاميو اللي جينا معاه هو اصلا غادي يجي، هو غيمشي للمدينة اللي غنمشيو لها هي طاكسوا، يعني شحال ربينا ديال الطريق، ولكن هو ما غيمشيش اليوم، يعني غيبات هنايا صافي سالاش وقيته الخدمة ديالو، حيت هو خدام مع ديك فيتيل بوسطه، يعني ديك الشركة عندهم ديال التليفون، عندهم حتى الارساليات بحال الامانة ديالهم، وسالا الوقت دابا خصو يبات هنايا، وفي الصباح غادي يهز الكوليات عاوتاني وغيمشي لديك طاكسوا، كيدير واحد الدورة هو فهمتيني، غيوصل حتى لهانوي ويعاود يرجع على صافا. ايوا حنا اللي كنا نباتو غنخرجوا دابا نديروا ال hitchhiking، بعدا على الاقل كيبان لي كاين الفيروج هنايا، كاينين الناس، نتمنىهم سيدي ربي يسهل لنا ونوصلوا لديك طاكسوا هي اللي باغي نمشيو ليها، واخا راه كاينين جوج منها ما كايناش غير وحده. غنوصلوا لواحد البلاصة تما كندوزو الليلة، عاد باش نشوفوا غدا ان شاء الله فين غنشدوا الوجهة مازال. سما. صباح الخير عليكم. على قناة النهار الثالث في هذا ال vlog، شحال صبحت عارفين درت la tente ديالي، بلاتي نوريكم الاطلاله كاملة عندي. La tente دوزت الليلة البارح هنايا، صراحة دازت الليلة واعرة هنا في وسط حقول الروز. ما بقاتش لينا البلاصة الوجهة اللي غادي، حنا بقات لنا 50 كيلومتر، وصلنا اذن عندنا تقريبا المغرب، حنا في هذا ال village هذا، يعني من هنا كيسالي بحال كيسالي الكودرون الكبير، كيولي واحد الطريق غير صغيرة غنمشيو معاها. صافي جينا لواحد ال guest house، لقيناه. اقترحت عليهم باللي انا باغي ندير la tente، واش ممكن ندير la tente؟ البنت خدات room من الفوق وانا يمكن ما ندير la tente هنايا. يعني كنت هضرت معاهم زعما كاين على قبل باش نخلصهم الساعه، صافي قالوا لي لا صافي، شوف انت فابور هنايا دير la tente. ودرت في هاد البلاصة الصراحة اللي واعره، مدرقات على الشتا، واخا هكاك الشتا ما صباتش. البارح كنت خايف تصب الشتا، داكشي علاش درت غير ال moustiquaire، ما درتش l'imperméable. دازت ليلة واعرة هنايا بوحدي، تصالحت عشان واحد الطبيعه. ما كنحملش نبقى سد عليا انايا يعني في hostel ولا في اوتيل، كتبغي شوية الراحة بحال هكا كتكون زويونه. غنتوكلوا على الله. دابا غنمشي نرجع لل village، هنا قريب لينا شويه، شي 300 متر بحال هكا، نشوف شي حاجة فطرا. واخا البارح بالليل مع وصلنا بان لي ما فيه ما يتكال، يعني ما فيهش داك bánh mì، ما فيهش شحال من حاجه. نشوف لقيت شي حاجة ناكلها وديك الساعة نتوكلوا على الله، غنشدو الطريق تما كاين في وسط دوك الصحاب فين كاينين. دايما معنا تيسر لينا الامور وكملوا معنا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا واش غنقدروا نوصلوا ولا ما غاديش نقدروا نوصلوا. الحياة في هاد القرى هادي الصراحة واعرة بزاف، عادي كتبقى غادي غير وسط هادشي، الدرا، حقول هنايا، هذا بحال ربيع. Xin chào، ماشي والو، بنت صغيره. إيه انا شوف، نقدر نعطيك واحد النصيحه: اللي عنده الركابي يجي لفيتنام ويبيدر فيها. صحاب البيكالا غتجي غتعيش طبيعه، غتوقف في شي مناظر واعرين، ولكن ما تجيش في هذا ال saison هذا ديال شهر 7، شهر 8، شهر 9. جي في راس العام، ما كيكونش الامطار بزاف. هنا كتكون دابا الشتا بزاف كاينه، يعني دابا في اي لحظة تقدر تقلب عندنا الجو. دابا كاين الصهد وكاين في اي لحظة يتقلب الجو، وغتعيش الحياة هنا ديال بصح، فهمتيني؟ ما غاديش تمل من الخضوريه، الجبال. الناس صراحة دراوش بزاف، تقدى السلعة من المارشيات ديال الفيلاجات الصغار، ما تاخذش من المدن الكبار. المدن الكبار مغلين، يعني داكشي ديال ال supermarché كتلقاه في السوبر مارشيات غاليين على الحوانت الصغار هنايا. هذا هو اللي نقدر ننصحكم به. واليوم معنا حنا تيسر لينا، ها هي صاحبتنا الهنديه، ما فيش كتسول. وال plan عاوتاني الفيتناميه ديال هنا راه ماشي هي الفيتناميه ديال سميتو هانوي ولا ديال سابا ولا ديال المدن الكبار. هنا كاين واحد différence شويه، داكشي علاش غتلقى مشكل صعيب باش تواصل معاهم واخا بجوجل. عرفتي شي اسمه صافي ديالي كنقولوا صعيب باش غنشدو auto-stop. هي باش تفكر بغات تمشي لشي قرية وحده اخرى، قال لنا ما بغاش تخلي عليك دابا تمشي شي قرية غنوصلك، تشدي طاكسي ولا تشدي باص، عاد الساعة نكملوا الطريق. باقي حنا كنهضروا من جوا الكيميو هذا الزرع، قلت لهم راه غادي لهاد البلاصة هادي، قال لي راه ما كاينش بلاصة فين نركبوا. قلت حنا ماشي مشكل، فين نركبنا؟ صافي دابا حنا ركبنا هنايا، ما عارفينوش واش غادي نفس الوجهة اللي غادي لها حنا ولا غيحطونا وسط الطريق. ولكن هاد السطيبات الصراحة اللي بحال هكا اللي كتكون راكب معاهم عارفين غادي، هما اللي كيعجبوني انايا الصراحه. كنت ما غادي ما عارفش واش توصل فين غيحطك، شنو كيتسناك، يعني كتبقى كل مفاجاه، ما عارفش فين غادي. ولكن الحمد لله بعدا ملي ركبنا وغنقربنا نوصلوا بعدا للوجهه ديالنا، مابقاش لينا بزاف، يعني باقي دابا شي 40 كيلومتر. شحال ما كيضرب من كيلومتر مزيانه ليه. افين دوزت الليلة ديالي البارح هنايا، وصلت لواحد البلاصة اللي واعرة بزاف. بصراحة جاية لي مبلاني لها وكتعجبني بشحال هادي في فيتنام. الزهر ديالي شنو هو؟ لا كاين ماشي ما اول البارح كان قليل، ها هو غنمشي دابا نوريه لكم. داكشي علاش انا راه ما كنتش غادي نبات هنايا، كنا غنجي غير نتصور، نضرب دوره هنايا ونهبط. الساعة كان الجو ماشي هو هذاك وصافي دوزت. قال xin chào. لا xin chào. ها هو ال plan اللي بغيت نوريكم، هو هذا اللي يجي على قبل. شوف هنايا با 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 شي حاجة، عرفتي شنو؟ الهربة ما شاء الله فوق السحاب، قرية شي حاجة فوق السحاب، واحد القمام. نعست هنايا دوزت الليلة واعرة بزاف. كيجيو الناس زعما من فيتنام كاملة، كيجيو ماشي من فيتنام، العالم كامل، حتى حنا في المغرب دابا من اخر البقع بالنسبة لهم في الكره الارضية. كيجيو لهنايا لهاد القرية هادي باش كيتصوروا مع هاد الاطلاله هادي اللي واعرة. كاين قهاوي تا هما هنايا الصراحة زويونين، وسوء الحظ ولا حسن الحظ نقولوا ياك، اليوم الجو زواو. ولكن شوف تبارك الله. يلا الدراري لو وصلتوا لهنايا حتى البنات انتوما عطونا واحد like، شي commentaire زويون، ودير معاك subscribe. وكيف ديما تلاقاو في الفيديو الجاي. يلا دوزوا على خير.